رجعت. اول شيء احترمي نفسك، انا اسمي كناشة، مدير اعمال ست ميمي. ماما يما خص القط اللي نام بزردومك. فوق ما انطيكم محاضرات حتى تعرفون تطبخون. انا طب على اليوتيوب شكو اكله غربية اطلعها. بنات فهم فهم. اخ وار خر و خرو واف سهلة طلي. يما شنو؟ نسر حليمة. هاي عندك ملقاط؟ شو تسوي بيه؟ اكو شعراي عاسى جو ارجع انبش انبش. يبي هذا الدفتر انا اكتب بيه مذكراتي. شنو عيني لعد اني بيه من اسوي بلا طيارات. هذا رموشه لو تركيب؟ يما رموشه حقيقية. كورونا يا يمه go away. خلاص ما طول انا احجر روحي والا اتزوج عليك. ايوه. شرطة الاداب جوي.